عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. اليوم درسنا هو لي فورم دو لا ريديستريبيسيون دي ريفونو، ونعملو ريفيزيون صغيرة على شنية هي الريديستريبيسيون دي ريفونو وشنو ما لي زوبجيكتيف نتاعها. دونك قلنا ريديستريبيسيون دي ريفونو هي إعادة توزيع المداخيل، وقلنا علاش عملنا إعادة توزيع المداخيل، على خاطر لاحظنا اللي الريبارتيشن بريمير التوزيع الأولي ماهوش كامل وعنده دي ليميت وماهوش محقق الاكتفاء الذاتي. دونك لهنا الدولة ولي زورغانيزم دو سيكوريتي سوسيال عملوا ان ميكانيزم دو ريديستريبيسيون باش يصلحوا ويعالجوا النقائص اللي سببتها الريبارتيشن بريمير. وقلنا شنو هما لي زوبجيكتيف ريشيرشي بار سيت ريديستريبيسيون. لي زوبجيكتيف اللي نلوجوا عليهم اول حاجه اللي لا بروتيكسيون سوسيال، الحمايه الاجتماعيه. ثاني حاجه اللي هي ريدوير لي زينيغاليتي، نقصوا ولا نخفضوا بالانيغاليتي عدم المساواه. ثالث حاجة اللي احنا نوفروا ولا الدولة بلوتو توفر دي سيرفيس كوليكتيف غراتوي وكاسي غراتوي. دونك هما لي زوبجيكتيف. دونك باش نحققوا لي زوبجيكتيف هذوما الدولة ولي زورغانيزم سوسيو عملوا ان ميكانيزم دو ريديستريبيسيون اوريزونتال اي فيرتيكال. والسؤال المطروح شنية هي الريديستريبيسيون اوريزونتال وشنية هي الريديستريبيسيون فيرتيكال، وهذوما باش يكونوا محور الفيديو هذا. دونك قبل ما نبداو باش نكونوا متفاهمين اللي ريديستريبيسيون اوريزونتال يقوموا بها لي زورغانيزم سوسيو، والريديستريبيسيون فيرتيكال تقوم بها ليتا اللي هي الدولة. دونك نبداو. دونك فاش تتمثل هالريديستريبيسيون اوريزونتال وشنية الدور متاعها؟ الدور متاعها اللي هي faire bénéficier les ménages exposés à des risques sociaux de ressources supplémentaires. دونك هي تحمي العباد اللي متعرضين لدي ريسك سوسيو باش تحميهم دي ريسورس سوبليمونتير. دونك قالك اللي لا كايس دو سيكوريتي سوسيال تلعب دور مهم dans cette forme de redistribution. دونك شنية تعمل هي لو كايس دو سيكوريتي سوسيال؟ هي بريليف تاخو دي كوتيزاسيون من عند العباد وتعطي دي بريستاسيون سوسيال لعباد اخرى. باهي شكونهم العباد اللي تاخذ من عندهم دي كوتيزاسيون سوسيال وشكونهم العباد اللي تعطيهم دي بريستاسيون سوسيال؟ باهي العباد اللي تاخذ من عندهم دي كوتيزاسيون سوسيال هما العباد اللي يخدموا واللي قادرين باش يخدموا والسيليباتير. باهي هذوما يعطيو ولا لي زورغانيزم سوسيو ياخذوا من عندهم فلوس سو فورم دي كوتيزاسيون سوسيال. اكل فلوس هذم كان بعد نعطيو للعباد اللي ما تخدمش والروتريتي واللي ماهيش قادره باش تخدم واللي عندها انفون اشارج. دونك نعطيوها الفلوس سو فورم دي بريستاسيون سوسيال، وهذه هي لا ريديستريبيسيون اوريزونتال. تو نمشيو للريديستريبيسيون فيرتيكال. والريديستريبيسيون هذه كيف تفهمنا اللي هي تقوم بها الدولة. دونك شنية الهدف متاعها؟ الهدف متاعها الاساسي انها هي تنقص لي زينيغاليتي دي ريفونو. دونك كيف باش تنقص لي زينيغاليتي دي ريفونو؟ عملت ان سيستيم دامبو بروغريسيف. سيستيم دامبو بروغريسيف معناها على قد ما انت تكون تخلص اكثر ويكون الريفونو متاعك اكثر، على قد ما الدولة باش تنحيلك اكثر امبو، او على قد ما يكون الريفونو متاعك اقل على قد ما الدولة باش تنحيلك اقل امبو. دونك هذا هو السيستيم دامبو بروغريسيف، ومن هنا هي حاولت انها تنقص لي زينيغاليتي دي ريفونو. دونك كل الفلوس هذم كان بعد اللي تلمهم شنو باش تعمل بيهم؟ باش تعمل بيهم ولا باش توفر بيهم دي سيرفيس كوليكتيف غراتوي و كاسي غراتوي، كيف مثال لوديكاسيون، لو روت، ليكلاراج بوبليك اكسيتيرا. دونك هذوما كلهم دي سيرفيس كوليكتيف توفر فيهم الدولة انطلاقا مكان لامبو اللي قاعدة تاخو. وهذه هي لا ريديستريبيسيون فيرتيكال. كيف قلت لكم درس سهل وما فيه حتى شيء، جوست لاساتذة تحاول تعقد فيه وكهو.
دونك نعملوا مراجعة على الكلام اللي قلناه. دونك قلنا الريديستريبيسيون اوريزونتال يقوموا بها لي كيس دو سيكوريتي سوسيال اللي هما لي زورغانيزم سوسيو. قلنا الهدف نتاعها الاساسي ان هي تحمي لي ميناج اكسبوزي ا دي ريسك سوسيو. كيفاش تحميهم؟ قلنا تاخذ من عند العباد اللي قاعده تخدم واللي قادره باش تخدم والسيليباتير، تاخذ من عندهم فلوس سو فورم دي كوتيزاسيون سوسيال. من بعديك كل الفلوس هذومكا تعطيهم سو فورم دي بريستاسيون سوسيال. لشكون تعطيهم للعباد الريتريتي، للعباد اللي ماهيش قادره باش تخدم انتر بارونتيز المعاقين، للعباد اللي عندهم دي زونفون ا شارج، عندهم ولاد في مسؤوليتهم. دونك هذا الكل تعملوا ولا يعملوا لي كيس دو سيكوريتي سوسيال. والريديستريبيسيون فيرتيكال تقوم بها الدولة. الهدف متاعها الرئيسي ولا الأساسي إن هي غدوير لي زينيغاليتي دي ريفونو، تنقص في لي زينيغاليتي عدم المساواة بين المداخيل. كيفاه باش تنقص؟ عملت سيستيم دامبو بروغريسيف، معناها كيف قلنا على قد ما يكون الدخل متاعك قوي على قد ما الدولة باش نحيلك أكثر أمبو. ومن بعد قلنا هالفلوس اللي تاخوهم هذوما سو فورم دامبو من عند العباد شنية تعمل بيهم؟ تمشي توفر بيهم دي سيرفيس كوليك gratuit ou quasi gratuit كيف l'éducation, الغوت، l'éclairage public etc. donc هذا هو نتاع لي فورم دو لا ريديستريبيسيون دي ريفونو. درس سهل كيف قلت لكم، ان شاء الله تكونوا فهمتوه، و بون شانس للعباد الكل.